5000، خلونا نروح حال سبيلي. من مال الله، من مال الله. ايه هذا المجدد لو تشوفين كبراته. ايه. مال الله، من مال الله عمو. حسبي الله ونعم الوكيل. هم جاك هذا جد وسام، هذا يومية يجيب 150 200 الف، خليه يقوم القطة. خوش صيده هاي. يلا. من مال الله. حج الله يساعدك. يا هلا هلا ولدي. شنو اليوم 150 200؟ بابا شنو هالحكي هذا؟ دخل ولا لك؟ ما عندنا كلمة، تعطينا 500. استغفر الله، حسبي الله. عمو والله اليوم ما مشتغل، الله شاهد عليه. حجي ما تعبر من هذا، ما تعطيني 5. ان 5 وانا من اللي اليوم ربع دينار ما مطلع. ليش ناخذهم بالقوة؟ اعطينا حتى تعبر من هنا. طب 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 طب. نعالجك ترى. هاي 5000، خلونا نروح حال سبيلي. كذاب وتقول ما عندي 5. من مال الله. يومين ما تفوت من.